Assalamu alaikum warahmatullah. This is Musa Muhammad once again. We talked previously about the introduction of the respiratory system, both physiology and anatomy. Today I'm going to start the anatomy of the respiratory system starting by a definition. وزي ما شايفين هنا عملت definition للفورميولا بتاعتي. طيب الفورميولا دي حتساعدني أعرف اللي هو كل السيستمات الموجودة في جسد الإنسان عن طريق فهمي ما حفظ. طيب الفورمولا بتحتوي على ثلاث نقاط أساسية: الانترودكشن، المين بودي، بالإضافة للكونكلوجن اللي هي الأجزاء الثلاثة دي بنربطها مع بعض بتديني التعريف بتاع السيستم. طيب introduction accessories or description has relevant اللي هي accessory or description يكون لها علاقة شنو بالسيستم الداير أعرفه، وحناخد على مثال المين بودي. هنا في الجزئية طوالي حأذكر الفانكشن اللي بيكون بها شنو الجهاز بتاعي. اما في الكونكلوجن purpose of the function الغرض من الفانكشن اللي بيكون بها الجهازات شنو دي الكونكلوجن او الجزء الاخير من شنو من الفورمولا او من التعريف. طيب حناخد المثال القادم. Respiratory system are one of the most important necessary and vital system that is responsible for taking air in and expelling carbon dioxide to maintain life. One of the most important necessary and vital system دي الانترودكشن او الاكسسوري بتاعتي. طيب الانترودكشن او الاكسسوري ممكن استخدمها في تعريف كل الأنظمة الموجودة في جسد الإنسان اللي هي important لأنه كل اللي هي important و necessary و vital. that is responsible اللي هي دي الوظيفة دي الجزئية بتاعت شنو الجهاز التنفسي، وكأقول responsible of accountable in charge of purposing functioning by أنه عن طريق taking air in و expelling carbon dioxide to maintain life, to maintain homeostasis, to keep you alive, keep you function, keep you healthy. دي كلها أقوال بس ممكن أختار منها واحدة، والطريقة دي بتكون صيغة تعريف علمي منسق ومقبول هنقول له أستاذ من خلال الفهم بتاعي ما من خلال الحفظ. composed of three major parts الجهاز التنفسي بيتقسم إلى ثلاث أجزاء رئيسية، أو إحنا هنا قسمنا ثلاث أجزاء رئيسية: airway, lungs, muscle of respiration. في تقسيمات تانية أكيد للجهاز التنفسي، تقسيم الجهاز التنفسي للconducting zone و respiratory zone. برضه عندنا تقسيم الجهاز التنفسي للupper respiratory tract والlower respiratory tract، بس إحنا هنشتغل بالتقسيم الثلاثي ده لأنه ظريف. هنبدأ airway first or upper part of the respiratory system made up of several structure اللي هي first or upper part دي الجزئية الأولى، ولاحظنا إنها متناسقة مع التعريف. بنفس الستركشر بتكون لها مجموعة من الستركشر provide the lungs. الستركشر الوظيفة بتاعتها دي أول وظيفة طبعا الستركشر بتكون لها الايروي، ده بيعني إنه الوظيفة بتاعت الايروي إنه يزود لي اللانجز. أول الستركشر دي بيزود لي اللانجز بشنو pure pami filtrated air for gas exchange. طيب زي ما قلنا بتزود اللانجز بأكسجين أو air. الأكسجين ده عنده صفات أو خصائص معينة، لازم يكون pure، يكون pami اللي هو بامي، يا اما يكون warm او مويتشر، يكون filtrated مرة بالعملية بتاعة الترشيح، وده جزء من العملية بتاعة purification اللي هي التنقية. for gas exchange الغرض من العملية دي شنو؟ انه ما ازود اللنجز بالاكسجين بيحتوي على الخصائص دي، انه مع اواصل العملية بتاعة الجاس exchange. زي ما قلنا اللي هي الايروي بتضم لي several structure، مجموعة من structures. المجموعة دي بتقوم بالعملية بتاعت البيور والباين والفلتريتد، وبنسمى بتحول لي الاير لشنو لللنجز. نشوف الستركشر دي واحد واحد. طيب حنبدأ بالنوز، في الجزئية دي بالضبط حنتكلم عن الاكسترنال نوز. قبل ما نعرف النوز دائما بتشكل لي اللي هي نوز form the main external opening of the respiratory system and that's because most breathing processes take place through the nose. النوز بتشكل لي الفتحة الخارجية الأولية أو الأساسية لشنو للجهاز التنفسي، لأنه معظم العمليات التنفسية بتاخد مسار عن طريق النوز، في حين إنه الماوس بشكل لي السكندري external opening الفتحة الخارجية الثانوية. إذن الماوس برضو بشارك لي في الجهاز التنفسي كفتحة خارجية ثانوية، برضو هنتكلم عنه قدام. Nose is structure of face that is made up of bones, cartilage, muscle and skin to support and protect the anterior part of the nasal cavity. طيب لو لاحظنا الجزئية الأولى والintroduction structure of face. طيب structure of face ممكن الجزئية دي استخدمها في تعريف أي structure بخصوص لي في التكوين بتاع الفيس، اللي هي بتكون لي مجموعة من البونز cartilage muscle والسكين to support and protect. الوظيفة بتاعتها انها تعمل لي support و protect لشنو للanterior part of the nasal cavity.
الوظيفة بالضبط بتاعت النوز أو بالضبط بتاع الاكسترنال نوز. احنا بنشرح التعريفات ليه؟ عشان الطالب يفهمها ما عشان يحفظها. طيب زي ما قلنا النوز بتكون contain of two major parts external nose and internal nose. ممكن نقول external nose and nasal cavity. إذن النasal cavity والinternal nose واحد. طيب في الجزئية دي حنتكلم عن external nose. external nose mainly made up of two major parts the nostrils بالإضافة للframework. Nostrils are elliptical orifices which is separated by nasal septum and make the entrance of the air in. elliptical orifices اللي هي عبارة عن فتحات شبه كروية صغيرة بتتفصل عن طريق أو بفصلها النيسل سبتم. وأصلا النيسل سبتم بفصل لي النيسل كافيتي entirely ككليا كده لجزئين الليفت والرايت and makes the entrance of the air in. برضو النوستريلز بتشكل لي الانترنس أو المدخل للهواء شنو لداخل الجسم. طيب الجزئية الثانية الفريمورك. framework include وده بيضم لي مجموعة من structures البون بالإضافة للنيسل كارتريج نيسل ماسل and نيسل سكين. طيب في البون ذاته عندي النيسل بون ودائما بقول النيسل بون بيكون في المنطقة بتاعة المنتصف لأنه بيكون محاط بجوانبه الأربعة على شنو على structures أو bones. بيكون في المنتصف لأن upper layer أو superior layer بيكون في الفرونتال bone لكن شنو النيسل بارت. إذا فوق بيكون عندنا النيسل بارت of the frontal bone ولاترال بيكون في الماكسيلاري بالضبط كده الفرونتال براسس اوف ماكسيلاري تحت اللي inferior اللي بيكون في النيسل كارتريج. إذا النيسل بون بنقول بيكون في المنطقة بتاع المنتصف لأنه upper اللي بيكون في النيسل بارت of the frontal bone lateral frontal process of maxilla inferior النيسل كارتريج. بالإضافة للمصل والسكين دي تابع الفريم ورك بتاعت شنو الاكسترنال نوز. طيب المصل والسكين بنلقى دائما structures أو main structures in most structures or most organs. دائما المسلز والسكين بتكون أجزاء رئيسية في معظم الستراكشرز خاصة لما الستراكشر تحتوي على شنو كارتريج أو بون. طيب زي ما قلنا هناك قلنا النيسل بون بيكون في المنطقة بتاع المنتصف عندي ده الليفت وبيقادي الرايت اللي هو من البيرت بون. طيب ده النيسل بارت اوف ذا فرونتال بون. النيسل بارت الجزئية دي ممكن نقول الجزئية دي النيسل بارت ده النيسل بارت لأنه العظم كله كده ده العظم بتاع الفرونتال بون. أنا باخد شنو النيسل بارت فقط عشان ما أكون ميزت الجزئية بتاعتي. طيب اللاترال عندنا الماكسيلاري هنا عندنا الفرونتال process of maxillary اللاترال وهنا فوق اللي هو الفرونتال بون ولاترال الفرونتال سوري الماكسيلاري وانفيريور تحت عندي اللي هو اللاترال نيسل كارتريج. اللاترال نيسل كارتريج إذا محاط من الجوانب الأربعة. نتكلم عن البونز والمسلز. Bones support and protect the interior part and the inner part of the nasal cavity and some of those bones contain sinuses. طيب الوظيفة بتاعت البون يا إما تعمل لي support يا إما تعمل لي protect. البون المجموعة بتاع البون 9 6 بتعمل لي support للناسال كافيتي أو internal nose و3 بتعمل لي protect لشنو للانتيريور part of the nasal cavity. الستة اللي بتعمل لي support دي بتدخل في شنو في الانترنال نوز. اما الستة اللي بتعمل لي protect بتدخل في الاكسترنال نوز زي ما ذكرنا النيسل بون النيسل part of the frontal bone والفرونتال process of maxilla دي بتدخل في الانتيريور وبتعمل لي شنو protect لشنو الانتيريور part. اذا السبورت بيكون للانر part والبروتكت للانتيريور part. and some of those contain sinuses. وفي عظام والله من ضمن العظام التسعة دي في 4 منها بيحتوي على سانسيس الفرونتال الماكسيلاري الاسيمويد والاسفينويد دي العظام اللي بتحتوي عليه سانسيس. the nose either. طيب فوق قسمنا النوز على حسب الفانكشن بتاعتها تحت حنقسمها على حسب الزوجية والفردية اللي هو عندنا الامبيرت والبيرت. العظام الغير زوجية 4 اسيمويد اسفينويد فرونتال وفومر. لو لاحظنا اسيمويد اسفينويد فرونتال الثلاثة دي كلها بتحتوي على شنو جيوب أنفية مع
بالاضافه للماكسيلري هنا ما عندي الماكسيلري، عندي الفومر. اذا دي كلها ميزه عشان ما اتعرف على شنو، على الامبيرد بون، العظام الغير زوجيه. اجي ارص شنو، ارص العظام اللي بتحتوي عليه جيوب انفيه كلها، اسمويد، اسفينويد، الفرونتال والماكسيلري. الماكسيلري تابع للعظام الزوجيه، حقوم ابدل بيه الفومر لانه الفومر امبيرد او غير زوجي. اذا عرفنا كيف نميز بين الامبيرد والبيرد. طيب انا طلعت فوق الاربعه اللي هي الامبيرد، تحت حيكون عندي البيرد، وضم عليه النيسل، الماكسيلري، البلاتاين اللي هو العظم بتاع الحنك، اللاكريمال العظم الضمعي والانفيريور كونشا، المحارة السفلية او الصدفة السفلية. كده نكون خلصنا من البونز الموجودة في النوز. طيب قلنا التقسيم الاول على حسب الوظيفة، جزء بعمل لي سبورت والجزء الثاني بعمل لي بروتكت. اما التقسيم الثاني على حسب الزوجية والفردية، وقلنا عندنا ميزة عشان نميز بها الغير زوجية، وده بيديني اللي هي الأفضلية بتاعة الفهم. muscles involved within the movement. طيب احنا عندنا العظام لشنو؟ العظام يا اما تكون للحماية يا اما تكون للموفمنت، لكن العظام عشان ما تعمل لنا الوظيفة بتاعة الموفمنت لازم يكون في فواصل بيناتها او في روابط بيناتها عشان ما تسهل لنا العملية بتاعة الحركة بتاعتها. بس هنا العظام دي كلها مترابطة مع بعض وعاملة لي الوظيفة بتاعت الحماية، خاصة العظام اللي بتدخل في شنو، في التركيب بتاع الاكسترنال نوز. إذا العظام هنا ما عندها أي وظيفة في الموفمنت. الوظيفة بتاعت الموفمنت بتكون وين؟ بتكون في العضلات مع شنو؟ مع الكارتريج مع بعض بتشكل لي الوظيفة بتاعت الموفمنت. طيب حنشوف المسلز. عندي 3 أنواع من المسلز ممكن نختصرها في هي المختصر بتاع التاب، اللي هو التي للترانسفيرس، الاي للالر، والبي للبروسروس مسل. طيب نشوف الجزئية الأولى، الترانسفيرس أو الكمبريسور ناريس مسلز. التسمية بتاعت العضلات دائما يا إما من المورفولوجي الشكل بتاعها، أو البوزيشن الاريا اللي عاملها كفر، أو من خلال الوظيفة بتاعتها. مثلا في الجزئية الأولى ذكرنا اللي هو الترانسفيرس أو الكمبريسور. الترانسفيرس لأنه الوظيفة بتاعتها transversely، اما الكمبريسور لانه الوظيفه بتاعتها بتعمل لها كمبريس لشنو، للنوستريلز. طيب دايما اركز في اللوكيشن بتاع العضله بالاضافه للوظيفه بتاعتها. بنتكلم عن العضلات rises from the maxilla above اللي هي الجزء العلوي بتاعها بيبدا من شنو، او بينشأ عليه من الماكسيلا، ولاترال بتعمل لها كفر لاترال جانبيا او وحشيا لحد المنطقه بتاع الانسايسيف فصة. والانسايسيف فصة دي المنطقة بتاعت الشق القاطع، لو نزلنا تحت بتكون موازية طوالي لشنو، للانسايسيف اللي هي الاسنان القاطعة او الانياب. بروفايد الوظيفة بتاعت الترانسفيرس انها تعمل لي يا اما partial او complete compresses لشنو، للنوستريلز. دايما بركز على شنو اللوكيشن بتاعها قلنا والوظيفة. طيب نمشي للالر او الدايليتور. زي ما قلنا الالر عامله لي لاينت للمنطقه بتاع الالر، اما الدايليتور دي الوظيفه بتاعتها يعني اما من شنو، هنا على حسب اللي هي المنطقه والبوزيشن والوظيفه بتاعتها برضو، لانها بتعمل لي دايريت لشنو، للنوستريلز او ريلاكس للنوستريلز. طيب اتكلمنا عن البيرد والامبيرد اللي هو بون. لو لاحظنا هنا اداء النيسل قلنا من البيرد، عندنا منه الرايت والليفت، اللاكريمال برضو، الماكسيلري، بالاضافه للانفيريور كونشا. عندنا الفورمر تابع للامبيرد. طيب المانديبل ده العظم بتاع الفك السفلي، وده ما تابع لي، ما داخل في التقسيم او في الستركشر بتاعه النوز. الزيجوماتيك برضه ما داخل في الستركشر بتاعه النوز. البلاتاين من العظام الزوجيه. طيب زي ما قلنا اللي هو العضلات 3، التاب، الترانسفيرس، الالر، البروسروس. طيب البروسروس مسلز دي بتكون لي فين؟ في الفاشي اوفرلاين، كلها في استفاق اوفرلاين the nasal bone and the lateral cartilage. اذا بتكون في استفاق overlying the nasal bone and lateral cartilage. طيب insert into the inferior forehead بتكون مغروزة في الجزء السفلي من شنو، من الجبهة او الفورهيد. purposing الغرض بتاعها by contracting، اذا الآلية بتاعتها عن طريق الكونتراكت. البربس بتاعها بتعمل لي ديبريس، بتعمل لي 3 حاجات. الحاجة الأولى بتعمل لي ديبريس للميديال اي بروس، بتخفض لي الميديال اي بروس.
تعمل لي wrinkles skin of the superior dorsum، بدي اعمل لي السكين بتاعت الجزء السفلي من الدورسم او الظهر بتاع الانف. والحاجة الثالثة بتعمل لي ريلاكس او دايليت لشنو للنوستريلز. اذا عندها 3 وظائف، والميكانيكية بتاعتها عن طريق شنو؟ عن طريق الكونتراكت. The muscles innervate by branch of the facial. النيرف المسلز الثلاثة اللي تكلمنا عنها دي الانرفيشن بتاعها عن طريق شنو؟ برانش من الفيشل نيرف. طيب لو لاحظنا هنا اتكلمنا عن اي عضلة برا، وكل عضلة لها وظيفة خاصة بها. بالعادة في عضلات كده بتكون بتحتوي على جزئين من الريسبتورز اللي هو البيتا 2 ادرينرجيك ريسبتورز، بالاضافة للمسكرين ريسبتورز. بيتم تحفيزها عن طريق شنو؟ النواقل العصبية متى تعمل لها العملية بتاع الكونتراكت او العملية بتاعت شنو؟ الريلاكس او الدايليت. دي في حالة شنو؟ عضلة واحدة. لكن هنا عندي 3 نوع من العضلات، واي عضلة تقوم بوظيفة برا. زي ما اتكلمنا اللي هي دي البروسس ماسل، دي المنطقة بتاعت النيسل بون، ودي هنا المنطقة بتاعت النيسل كارتليج. يعني لي اول لي شنو؟ كفر لي اوفرلاين منطقة فوق النيسل بون. طيب واللاترال كارتليج المنطقة دي ما قلنا دي ترانسفيرس ماسل. لو لاحظنا الشكل بتاعها ترانسفيرسلي. تقول لي المنطقة قلنا بتاعت شنو؟ ابواف المنطقة بتاع الماكسيلا، وتحت لحد شنو؟ الانسايسيف فصة. دي المنطقة بتاعت الانسايسيف فصة. لو لاحظنا لاتر هنا لحد المنطقة بتاعت، لو نزلنا تحت تديني الانياب طوالي. طيب الالر عندي منها 2، عندي الانتيريور واللاتر. الانتيريور دائما بتكون كبيرة وواضحة، اما اللاتر بتكون جانبية وبتكون في المنطقة دي. دي الكمبريسور ناريم مصل بتكون في التيب بتاع شنو؟ بتاع النوستريلز او التيب بتاع السبتم. كمبريسور ناريم مصل. وعندي الديبريسور او الخافضة بتاعت السبتم، ديبريسور سبتاي. Nasal cartilage. Cartilage are a smooth elastic tissue, protect and support the ends of the bones. طيب دائما الكارتليج اللي هي بتمتاز او بتختص بانها شنو؟ الاستيك سموث الاستيك تيشو اللي هي ملساء. والاستيك لما نقول الاستيك يعني انها مرنة. طيب بروتكت بتحملي وبتدعم لي شنو؟ النهايات العظمية. بتحميها كيف او بتدعمها كيف؟ طيب عندنا هنا في بالضبط كده في التركيبة بتاعت النوس او الاكسترنال نوس اللي هو النيسل بون. قلنا تحت ليه بيكون في شنو؟ في النيسل كارتليج. طيب الكارتليج لو النوس اتعرض لاي ضغط او بريشر من الاكسترنال انفايرمنت، من البيئة الخارجية، الكارتليج حتمتص لي شنو؟ الضغط ده عن طريق شنو؟ اللاكتيسيتي او الفلكسبيليتي بتاعتها اللي هي المرونة بتاعتها. يعني حتميل لجانب او تتفتح. المهم عندها آلية معينة كده بتمتص بها القوة. لو كان ما عندي الكارتليج دي وعندي البون طوالي، البون هنا ممكن يحصل له شنو؟ فراكشر او حاجة زي دي. بالاضافة للعملية بتاعت البروتكت، الكارتليج برضو بتساعد في العملية بتاعت الموفمنت عن طريق العضلات. زي ما قلنا هناك العضلات دي في جزء منها بعمل لي كفر للكارتليج، ودي بتساعدني في العملية بتاعت اللي هو الكمبريسور او الريلاكس او الدايليت بتاع النوستريلز. طيب الكارتليج الموجودة الكارتليج في النوز 4، يا اما lateral ودي بتنقسم برضه superior والانفيريور. lateral nasal cartilage، الاكسسوري بالاضافة للسبتم والالر. والالر بتنقسم زي ما قلنا للانتيريور واللاترال او الجريتر والليسر او اللاترال. طيب عندنا النيسل بون يعني تحت هنا طوالي بكون محمي عن طريق شنو؟ اللاترال نيسل كارتليج. وفوق قلنا هنا ذات بنقسم لاثنين، ممكن نقول هنا superior وتحت هنا نقول inferior. بفصل بيناتهم اللي هو بتفصل بيناتهم السبتم كارتليج. السبتم كارتليج بتكون بتفصل بين شنو؟ بين اللاترال كارتليج اللي هو الليفت والرايت. طيب هنا في الانتيريور بارت عندي الميجر الر كارتليج او الجريتر، وفي اللاترال بارت اللي هو الجزء الجانبي عندي شنو؟ الليسر. الاكسسوري بتكون في التيب بتاع اللي هو النيسل سبتم هنا او التيب بتاع النوستريلز الاكسسوري. شوف النيرف والبلد سبلاي بتاع الاكسترنال نوز. The external skin supplied by branch of thalamic and maxillary artery. طيب الاكسترنال سكين داتا حنقسمها على جزئين اللي هو الابر external skin واللور external skin.
الابر اكسترنال سكين السبلاي بتاعها عن طريق برانش من الافصلمي والماكسيلري. تمام. اما السكين بتاعت الارا اللور بارت اوف ذا سيبتم، ودي بنقول لها اللور سكين او اللور بارت اوف ذا سكين، اللي هي بتضم لي شنو؟ السكين بتاعت الارا، المنطقه بتاعت الارا، الانتيريور والبوستيريور، سوري الانتيريور واللاترال، بالاضافه للور بارت اوف ذا سيبتم. دي السبلاي بتاعها عن طريق شنو؟ برانش من الفيشل، برانش من الفيشل ارتري. طيب دي بالنسبه للبلس سبلاي. نشوف النيرف سبلاي. النيرف سبلاي بتكون عن طريق الانفراتراكلير بالاضافه للاكسترنال برانش اوف ذا اوفثالميك والانفرا اوربيتال برانش اوف ذا ماكسيلري. طيب الانفراتراكلير دي على عصب تحت البكره بالاضافه لشنو؟ الاكسترنال برانش اوف ذا اوفثالميك. الاكسترنال برانش اوف ذا اوفثالميك هو نفس الاكسترنال برانش اوف ذا سيمويد. السيمويد بينقسم لنا لقسمين، الانتيريور والبوستيريور. الانتيريور بيديني قسمين برضو، الاكسترنال والانترنال. الاكسترنال ده يا هو اللي بنتكلم عنه هنا، اما الانترنال بخش لي في البلس سبلاي بتاعت الانترنال نوز، هنتكلم عنه بعدين. الانفرا اوربيتال اللي هو العصب تحت الحجاج، وده اصلا برانش من شنو؟ من الماكسيلري. طيب الاعصاب دي جايه من وين؟ جايه من السيفن كرانيال نيرفز، جايه من العصب الغحفي السابع. طيب لو لاحظنا هنا الاكسترنال برانش من شنو؟ من الاسمويدال او من الافصلاميك في المنطقه دي. ده الانفراتراكلير اللي قلنا تحت البكره، ولا السوبر تراكلير لو لاحظنا طالع فوق. طيب عندنا الانفرا اوربيتال. الانفرا اوربيتال لو لاحظنا موجود في المنطقه دي بتاعت المنطقه دي بتاعت شنو؟ اللي هي الماكسيلري، لان اصلا برانش كنا من الماكسيلري.